السلام عليكم حبيباتي، j'espère تكونوا بخير، j'espère تكونوا غاية. راني وليتكم une nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم كما قريتوا في العنوان هي الفيديو تاع مشترياتي للمنتجات الجزائريه. درت لكم فيديو تاع مشترياتي من فرنسا في ال cosmétique. Normalement درت جوج اجزاء، كان باقي الجزء الثالث، والله ماني عارفه لا حطيته ولا لا. الا راه غادي intéresser كم الموضوع كتبوا لي نزيد ن partager ه معاكم. Sinon اليوم مشتريات جزائرية بال 10 mille، بال 20 mille، بالصرف. حبيبتي اللي راه فايته منا، عندك منحة البطالة، انت ربة أسرة، عندك غير ديك 10,000 20,000 تلميها بالسيف وكاع، في هاد la vidéo تلقاي باش تجيبيو كان غير حاجة ولا زوج كيما تاع مريم. مريقله مريقله. نبديو tout de suite في la vidéo بدون اطاله بدون بلا بلا. نفوتو لاول حاجة شريتها البنات، هي ال shampoing sans sulfate تاع اوريا. هذا راني نستخدمه ونستخدمه ونستخدمه هذه ال minimum من اكتوبر 2023، ورانا في نهاية اوت 2024. باش تعرفوا بلي انا الا نصحتكم حاجه، déjà راني درت لكم فيديو تاع ma routine ولا les produits top ولا، المهم دوك نحطها لكم في اول تعليق. وكنت partagé ته معكم، قلت لكم راني chaque fois نشريه و chaque fois نشريه وعجبني. هذا اللي دايرين علاجات للشعر تاعهم ولا يبغيو يدوشوا ب shampoing sans sulfate وحاجه شابه. انا عن شخصي خرج عليا، نهضر على روحي. هذا الموف اللي عندهم les cheveux secs et abîmés، وكاين ال bleu اللي عندهم les cheveux gras، كاين rose تاع ال coloré. المهم قراو، ها هي مكتوبة هنا. Voilà، متفاهمين حبيباتي، متفاهمين. هذا le prix تاعه 40,000. هذا ما كان l'après-shampoing تاعه يهبل. انا déjà راه عندي، ولكن remarqu يت في زوج قرع شامبوان نشري وحده après-shampoing يشد لي مده طويلة على ال shampoing ليه يكمل لي، parce que ندير زوج غسلات في الدوش. Sinon البنات، l'après-shampoing، البنات كان عندكم اي شامبوان كان عجبكم ولا غير اي شامبوان دوشو به، حتى ما قديتوش تشريو الشامبوان شريو غير l'après-shampoing. L'après-shampoing يا البنات انا خرج على شعري علامه، وشعرك يقعد حنين وعجبني عجبني عجبني. ولا درتي له brushing تبان لك هذيك اللمعة. انا راها عندي كاع la gamme تاع اوريا، la crème après douche. المهم شريته وعجبني. فوتو حاجة واحدة اخرى parce que déjà راني هضرت عليه بالتفصيل الممل في la vidéo اللي فات، ما نزيدش نكرر. البنات المنتج الثاني اللي شريته، هاد la gamme normalement c'est bon راكم تعرفوها، كاين اللي بداو يجربوها، راهم يصيفطوا لي les retours sur انستغرام. هي اللي فيها هذه هنا ال S، راكم تشوفوا هنا هاد ال S ها هي دي، وهنا كاتبين فيها 48. Voilà، كل مرة راني نجرب وحده، بصح هاد la gamme يشدو super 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 bien صراحه. هادي اللي زدت باش نجربها هاد المرة كاتبين فيها هنا doux musc. البنات ريحتها فيها ريحه، نقول لكم ريحه النقا، ما تجريوش مورايا، فيها ريحه النقا. المهم البنات صدقوني باللي هذه توصلت للدار و remarqu يت باللي هذه من هاد la marque اللي انا نبغيها، هذه اللي راني نقول لكم toujours عقلوا على S و 48. ياك انا في نيتي في راسي كنت رافده هاد la gamme جديده، قلت tiens هذه جربت منها. هذه البنات راني مجربه منها plusieurs senteurs، راني partagé تهم معكم في التيك توك، راني partagé تهم معكم في الانستغرام. ما نزيدش نطرطركم عليها. قلت tiens مريم passer لحاجة واحدة اخرى parce que les abonnés بالك ما يلقاوش هذه، خاصك تجيبي لهم البديل. مشيت نرفد هذه، شوفوا كاتبين فيها love mon secret، وهذه راهم كاتبين فيها love mon secret. انا في بالي مريم في راسها هي نفس هاد la gamme، هادي تاع ال jaune، هادي تاع ال citron، هي نفسها، وهادي في ال musc. راكم فاهمين معايا؟ شغل كاع ما تكاكيتش parce que هادي كاينه نفسها في تاع ال musc. كي وصلت للدار جبرتها هادي. معليش، هاد la gamme انا نبغيها، ça tombe bien نجربوها حتى هي ون confirmer وها. هاد الخطرة رحت في les déos ماشي كيما تاع المرة اللي فاتت، شغل on dirait parfum ولا هادو فيهم ريحه نقا، شغل ديريهم باش ما تعرقيش ولا، راكم فاهمين. Voilà، هادي اللي شامين Dove تاع ال citron، Dove تاع ال citron grave ريحتها شابه هادي grave. شوفوا هادي البنات، ديروا capture d'écran. هادي ما كاش كيش نفهمكم، le prix تاعها 20 mille. هذا ما كان البنات نجيب لكم des déos في متناول البنات، مانيش نبغي نجيب لكم المنتجات اللي الله يحسن العون. واحدة اخرى اللي كانت خاصني غادي نبارطاجيها معكم vu que شريتها، هي le talc. انا نبغي هذا تاع Episol من بكري وانا نديرها، le prix تاعه 23,000، soit للتعرق soit للتهريه soit انا هذا ما يخطانيش. Voilà. حاجة واحدة اخرى هي هادو les bandes cire تاع ميلا. Voilà، انا كنت جربت هادوك تاع الوجه تاع ال moustache وكاع، le prix هادوك تاعهم 19,000، وهادو تاع الارجل وكاع le prix تاعهم 29,000. يهبلوا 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 صراحه. انا هادو راني متستيتهم ويعجبوني. تبقى كل وحده وشعرها وكل وحده ولحمها ولا انا عن شخصي عجبوني. توحشنا les vidéos كيما هكا تاع مشترياتي، المشتريات البسيطه، ولا غير البريستيج ولا غير la frime. انا اختكم مريم نقعد على طبيعتي باش نتفاهموا. جبت حاجة اللي كانت خاصة البنات، هاد la vidéo حوايج كانوا خاصيني باش نتفاهموا، à part les déos. جبت le dissolvant هذا، مانيش عارفه est-ce que يقلع super bien ولا لا. اللي جربوه يعطوني رايكم فيه. Baby Work، voilà، تجي فيه l'éponge لداخل وتقلعي. حاجة واحدة اخرى من اللي شريتها هي هاد les deux ricils. Voilà، جبت هذا تاع Romantic Beauty، هذا Romantic Beauty، la brosse تاعه تبان grave شابه. هادو البنات le prix تاعهم 35,000. شوفوا لي la brosse تاعهم grave شابه. وهذا تاع Noor Beauty، ها هذا اللي بغات دير capture d'écran. هادو البنات راني غير نوريكم اليوم مشترياتي، مانيش oups، صبر صبر، غادي طاشي لي ال blanc. Voilà، presque انا نبغي هاد la brosse تقريبا في كاع les ricils اللي نشريهم، نبغي بزاف هاد la brosse. Voilà، هما هادو في زوج. Voilà، هما هادو في زوج، le prix تاعهم 35,000 للواحد. Voilà، نفوتو لحاجة واحدة اخرى. لا راكم باغيين نجرب منتج راه دارج وانتم ديروا فيا confiance باش نتيستيه، اكتبوا لي في les commentaires. جبت هذا اللي vraiment عجبتني ريحته، عجبتني ريحته، هو هذا le stick تاع Dôle. Voilà، le prix تاعه 18,000. Voilà، شوفوا هذا soie sèche، ريحته عجبتني. جربت لي كيفاه ازرق original، كاتبين فيه هنا original، يهبل، ما تعرقيش toute la journée malgré السخانه راه عندنا هنايا. Voilà، انا هذا عجبني و le prix تاعه 18,500. التجربة بيناتنا، نزيد نجرب هذا ال vert ونهضر معاكم. حاجة واحدة اخرى اللي déjà جربت منها وكل خطره راني نشري هما هاد les crayons تاع Ruby Rose. Voilà، هذا كنت ديكوفريتهم من عند ايمان مرت خويا و vraiment يشدوا super super bien. صبروا نطرد كاع. ال prix تاعهم 10,000 برك هذا ما كان. وشوفوا لي، شوفوا لي rose، كانوا عندي كيفهم تاع العينين ال vert noir، مش عارفه الا بارطاجيت معكم هذيك la vidéo ولا لا. Sinon هادو top Ruby Rose. اللي بغات تشري الكحل تاع العينين تشري هذا اللي بيض وفيه هنا وهنا ال noir، ما تشريش اللي كاع كحل، بالتجربه. حاجة واحدة اخرى هي شريت، رحت شوية في les gels douche، جبت هذا تاع Dima Skin vanille. Voilà، هذا بالك راكم شايفينه déjà. صبروا، مش عارفه علاش ما راش باغي يبان. دير focus يهديك الله. ها هو دار focus. Voilà، هذا تاع Dima Skin، شوفوا قداش كبير، شوفوا قداش كبير. En plus le prix تاعه غير 16,000، فيه 400 مليلتر، يادر 400 مليلتر. وريحه la vanille، شوفوا ريحه la vanille تهبل تهبل. انا حبيته. دوكا التجربة بيناتنا نتستيه. اللي راها مجربه déjà هاد la gamme تاع Dima Skin وتقول لي رايها فيهم بكل صراحه. انا غادي نجرب هذا ونعطيكم رايي فيه. كاتبين فيه zéro parabène، هذه هي المعلومة الوحيدة المكتوبة فيه. نفوتوا ال gel douche واحد اخر، جبت plusieurs باش هكا اي وحده فيكم تبغي تجرب تجرب. هذا تاع Dermomed، هذا déjà انا كنت نبارطاجيه معاكم في الحجم الكبير وهذا الحجم الصغير. مش عارفه شحال فيه. هذا blanc musc، musc blanc، هذا. فيه 250 مليلتر ب 10000، 10000 البنات. ما تقديش تقولي لي مريم ما راش عندي الامكانيات باش نخرج نقيق يا البنات. الله غالب البنات، الله غالب. هذا ثاني le prix تاعه 13005. تخيلوا يا البنات، تخيلوا بلي la première fois غادي نجربه. يا درا هذا تاع الكيوي، ريحته عجبتني، la première fois غادي نجربه. اللي déjà جربوه يكتبوا لي في les commentaires واقترحوا عليا les senteurs في هذا ولا في هذا. هذا presque راني مجربه كاع les senteurs باش ما نعيكمش في هذا وهذا. اللي جربوا هاد الزوج تاع les gels douche، surtout تاع Venus، le prix تاعهم 13005. بدون تعليق حبيباتي، بدون تعليق. كتبوا لي les senteurs اللي راكم باغيين نجربهم في هاد ال gel douche. متفاهمين؟ متفاهمين. حاجة واحدة اخرى اللي شريتها، هذه شريتها هي هاد les deux parfums. كي تفكرت، كي شفتهم تفكرت ذكريات، زعما كنت نحس روحي واعرة كي يكونوا عندي ثلاث الوان ولا اربعة منهم، نحس روحي نقول لكم كي كنت صغيره. والله لا شريتهم البنات، صبتهم وشريتهم. le prix تاعهم 100 دينار جزائري للوحده، 10000، 10000 البنات. ما تقديش ما تقوليليش في les commentaires مريم ما عنديش الامكانيات، ما تكتبوليش في les commentaires مريم ما عنديش انا باش نشري البنات. ما تكتبوليش البنات، ما تمشيوش تطولوا عينيكم ويديكم الحوايج غاليين، كاين بصوالح على حسابنا. نفوتوا لحاجة واحدة اخرى. المهم البنات، ختامها مسك البنات. اللي وصلت حتى لدروك la vidéo ومازال ما دارت لا like لا commentaire، نقولها حبيبتي اعطيني خاطرك، اعطيني خاطرك. وزعما وقلت لها مازال ما درتيش commentaire وراه عادة قاعدة تسنى شهو الختامها مسك ومازال ما دارتش j'aime. معليش، بينك وبين ضميرك. هذا واسم تقول لكم مريم كيما العاده، ختامها مسك البنات. البنات هذا كي تلقاوه شريوه، عندك امكانيات، ما عندكش امكانيات تشريه. حبيبي اوي البنات le bleu، البنات اوي le bleu، البنات اوي le bleu، le bleu، le bleu. ما تقولوليش مريم شريت الخضر، شريت الصفر، شريت ال orange. مريم قالت لكم اوي le bleu الذي يمثلوني، الاخرين لا يمثلونني. البنات الفتنه، انقى انقى يا سيدي، انقى يا البنات. هذاكم كي صبته شحال فرحت، هادي شحال ما تلاقيتش بيه. شوفوا راني نصيب اوي تاع الخزامه الموف، نصيب ال jaune، نصيب ال vert، ال bleu تم تم يطير، تم تم يطير. ريحه النقا، ريحه تاع وحده شتي ديك اللي كي تقعد قدامك النقيقيه. عاود بلا ما ديروا la capture، ما نوبليجيش عليكم باللي غادي يعجبكم كاع، ولكن انا مريم عجبني. تما اللي موالفه تسيي الحوايج اللي انا ننصح بيهم و toujours تكون satisfaite ولا تاوزي تشري هذا. Sinon اللي موالفه تشري وما عندهاش le goût كيما تاعي ما تشريش، سهله، 2 دقائق وحنا كملنا. المهم حبيباتي، هكا نكون وصلت la fin تاع la vidéo. كتبوا لي في les commentaires est-ce que توحشتم هذا النوع من les vidéos تاع مشترياتي، تاع الحوايج البسيطة اللي اي وحده تنجم تشريهم فيكم. كتبوا لي في les commentaires الا راكم باغيين نزيد لكم مشتريات من هذا النوع بالصرف البنات، بينات بالصرف، 10000، 20000، 15000، 16000. البنات كتبوا لي في les commentaires رايكم في هذا النوع من الفيديوهات، توحشتوهم ما توحشتوهمش، est-ce que راكم باغيين نزيدهم. بنات اللي دومونديت منكم le gel douche تاع فينوس، كتبوا لي واش راكم باغيين نزيد نسيي منتج جربتوهم هذا la vidéo اللي فاتت. رايكم بصراحه، ما تقولوا مريم تزعف، ما سوبريمي ال commentaire ما والو. عجبك عجبك، ما عجبكش الله يسهل. اكتبي رايك اختي، الديمقراطية عندنا في القناه. المهم حبيباتي، وصلت la fin تاع la vidéo. تهلاو لي في رسامكم، تهلاو لي في رسامكم بزاف بزاف. Bisous bisous، bye bye.